Hello my lovely family، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي اتم الاحوال يا رب، ويكونوا ناسكم وحبابكم والعزاز والغالين على قلوبكم في صحة جيدة. انا راني في نعمه والحمد لله. ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير وما يخصكم خير يا رب العالمين. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo في عائلتكم و la communauté تاعكم الصغيرة اللي راهي دائما فرحانة بكم، بتعليقاتكم، ب les likes، malgré رانا شويه، اللهم لك الحمد، mais والله au fond de mon cœur فرحانة كي نقرا تعليقاتكم وتشجيعاتكم، والله نفرح من قلبي. donc مرحبا بكم المشتركين الجدد، نقول لكم ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع قناتي وقناتكم، وان شاء الله les vidéos تاعي يكونوا نالوا اعجابكم واستفدتوا منهم يلو كان بالقليل. ومشتركات تاوعي ومشتركين ديالي القدم، نقول لكم مرحبا بكم، راكم منوريني ديما ومزهيين للقناة بتعليقاتكم المحفزه. La vidéo تاع اليوم رايحة تكون خرجه، رحنا لل dentiste كما يقولوا، يخي الدرسه كي تجي كما يقولوا على خطره، ونهار اللي تسمع بلي راكي رايحة لل dentiste تحبس. alors حنا ال premier jour رحنا ما كانش يخدم، dommage، ما جاتناش في بالنا نعيطولو، و l'infirmière aussi ما عيطتناش، donc رحنا شقينا باطل. و le deuxième jour رحنا لقينا خدام ودرنا les soins تاعنا، الحمد لله. اللي تخاف من ال dentiste ولا يخاف من ال dentiste، كما يقولوا طبيب الاسنان، يخلي لي في les commentaires وتخلي لي في les commentaires. انا personnellement ما عنديش هذاك الخوف من ال dentiste كامل، donc il suffit برك يدير لي l'anesthésie، donc خلاص يقدر يخدم لي à l'aise وانايا ما نحس والو. par contre كاين الناس عندهم la phobie من ال dentiste، كاين نعرفهم بزاف، donc ان شاء الله ربي يخلينا ويخلينا ديما صحاح وما نحتاجو لحتى طب يا رب العالمين، يخلينا ديما صحتنا تاج فوق روسنا يا رب. يا مع سينوبت تقهوينا وكلش فرينا كما يقولوا شغل تاع la matinée ديالنا. وهنايا كنت نوجد روحي نستنى في le monsieur يجي. Voilà، لبست une tenue هكا في الفيرساتشي كما كنتو شفتوني هكذاك. رحنا هنايا كي وصلنا لعند ال dentiste هدايا ديرامشي سامر محمد، جاي هذا في Alger في الجزائر العاصمه، في خليفة بوخالفه، ما راهوش بعيد على plutôt مسجد الرحمه. Voilà، donc قدامه aussi هذيك التعاضديه تاع الفلاحه. Voilà، c'est un repère باين. نخلي لكم numéro téléphone تاعو في la barre de description، في صندوق الوصف. قلت لكم dommage l'infirmière، je ne sais pas كيفاش، انا sincèrement زعفت عليها. Normalement كانت تعيط لنا، تعيط للزوج ديالي تقول له باللي le dentiste ما يجيش اليوم وما يخدمش، عنده un empêchement. حتى لحقنا لتما عيينا، وراكم تعرفوا باللي في ال centre-ville ما كاش كيفاش circuler بالطوموبيل، la circulation bouchée، donc on était obligé ندير نغاريو ال véhicule في اللهم استغفرك واتوب اليك، في Béziers. Voilà، ارا la gare ارا Béziers، باش هكذاك طلعنا à pied حتى الخليفة بوخالفه، malgré que ماشي بعيده، mais كي تكون طلعه وتكون سخانه، je vous cache pas تعياو، اللي ما يعياش يعيا. Donc عيينا كما يقولوا شقوه باطل، mais هكذاك معليش، قالت لنا تقدروا تعاودوا تولوا غد من داك. Donc on a profité، حبطنا درنا في اودا شويه، حبطنا لتافوره. Donc كنت تما فطرنا بعد ما طلعنا حتى لل dentiste ما لقيناش، donc حبطنا كلينا في restaurant جاي غير شوية لتحت على le dentiste، واسمو مطعم البحر الابيض المتوسط، يدير la spécialité حوت et tout، les grillades. كلينا ومن بعد خدينا des glaces كيما شفتوني، puis درنا كيما قلت لكم شويه. انايا غير شفت la maison Lindt تاع تافوره، اللي يعرفوها راهي جاية في تافوره، ماشي بعيدة على Grande Poste. Donc كانت avant غالقه je crois، mais غير لقيتهم حالين زدمنا زدمه عليهم. Donc يديروا هما les promotions. Lindt دير les promotions في les prix تاع les chocolats، donc j'ai acheté شوية هكذا. كيما راكم تشوفوا هذه chocolat blanc، هذا كان قضى عليها المسيو في الطريق، كلينا شويه، هو يحب chocolat blanc، انا شوية شوية معاها. donc جبتها هكذا مفتوحة كما راكم تشوفوا فيها تبهدايل. donc انايا اللي j'étais flashée ليها هاد chocolat à tartiner تاع Lindt. voilà، هاوليك le total طاح 1800 بال solde. voilà، donc هذيك صغيرة ديال 30,000، اللي غالية c'est chocolat à tartiner، mais واحد البنه يا البنات، واحد البنه في الشباب، هايلة هايلة هايله. كما قلت لكم شريت هكذا غير شويه، ما حبيتش نكثر مع السخانه هذه، و déjà عندي les chocolats في الدار، ما حبيتش نكثر. قلت لكم j'ai basé على chocolat à tartiner هذه، قلت لكم بنه ولا اروع ب les noisettes او البندق. donc هذه هي، شريت شوية شويه. ياك حنايا وين نشوفوا الشوكولا نفلاشي، وانا personnellement نموت على les chocolats، الله غالب. وهنا كما راكم تشوفوا les filles، le lendemain غد من دا كما قلت لكم، heureusement لحقنا ولقيناه خدام. voilà، هنايا كنت نستنى في la réception، كان جاز الزوج الكريم هو الاول pour un détartrage. donc هو اكو تعرفوا les prix شوية طالعين شوية غاليين، mais normalement il fait de bon travail و il est connu هذايا دكتور ديرامشي. voilà، هنايا كنت نستنى في le tour تاعي، en même temps راني نقرا في هاد les caricatures، قتلوني بالضحك. كيما راكم تشوفوا هنايا قاعدة قلت لها غير نصورهم البنات يضحكوا معايا شويه. كيما راكم تشوفوا هنايا les caricatures هادو اللي كانوا في الحيط. voilà، كيما قلت لكم انايا البنات ما عنديش vraiment la phobie من dentiste ولا طبيب الاسنان، mais تكون عندي هذيك الرهبة كي نكون رايحه، mais une fois نلحق تما c'est bon الحمد لله. وانايا ما كانش عندي خدمة كبيره، كيما يقولوا vérification برك، وكنت ناوية ندير détartrage mais ما درتوش. par contre le monsieur دار un détartrage ودار له هكا pas mal de trucs، pardon، ponçage et tout. voilà، donc هذه هي. après ما كملنا، donc bien sûr سقساه est-ce que يقدر ياكل، قال له au moins استنى une heure قبل ما، voilà، une heure ومن بعد تقدر تاكل normal. donc انا قلت لكم كان عندي un contrôle، un petit contrôle برك، ماشي حاجه. وهنايا جزنا المطعم ارابيسك، restaurant ارابيسك، هذا المطعم اللبناني ولا السوري الله اعلم، mais les plats c'est syrien et libanais. donc هذا راهو جاي فوق le dentiste بشويه، راكو تلقاو ارابيسك. donc انا ما نخبيش عليكم، نهار اللي رحنا ولقينا ال dentiste ما يخدمش، جزنا لتما باش ناكلو، c'était un samedi normalement، لقينا un monde fou. على بالكم الغاشي وين واصل، ما تقدروش تيماجيني وما تامنوش، نخلعنا. لحقنا تما سقسينا، قال لك استناو le tour تاعكم يفرغوا des tables تطلعوا. alors حنا ما قدرناش نستناو، même راجلي ما حبش. donc رحنا et le lendemain كي عاودنا ولينا كي يكتب ربي الحاجه، donc دخلنا، غير دخلنا عنده طلعنا الفوقه، تفيدات une table. donc كيما راكم تشوفوا هنايا الماكلة vraiment تستاهل وبنينه، en plus de ça c'est pas cher، يعني vraiment vraiment تلقاو des plats les prix تاعهم abordables. كيما هنايا هاد la salade اللي فيها مقبلات متنوعة mixte. donc هذا كيما راكم تشوفوا فيه يدير 50,000. كيما راكم تشوفوا هنايا يشبع بهذاك le pain libanais. وهنايا le monsieur كان commanda la viande rouge، voilà، وانايا هنايا درت دجاج بالاعشاب، poulet aux herbes، vraiment un plat يشبع، يعني كيما يقولوا des plats بزاف بزاف يشبعوا. voilà، juste كلينا هاد les deux plats وشبعنا، قعدنا شبعانين حتى الليل و épicé، vraiment épicé وبنين. voilà، هذا قلت لكم restaurant ارابيسك، normalement جاي في خليفة بوخالفه، وعنده une annexe وحده اخرى في Champmorneuve je crois. donc خليكم aussi les numéros التليفون تاع هاد le restaurant للمهتمين bien sûr اللي حبوا يروحوا يضربوا دارا. انا قلت لكم restaurant هايل و c'est pas cher، تاكلوا يعني قد ما تاكلوا un plat هكذايا. يشبعكم وماشي vraiment غالي. donc نخلي لكم le numéro التليفون تاعو والموقع ديالو هكذايا في صندوق الوصف ديما. donc هكا نوصلوا لنهاية الفيديو، نقول لكم نلقاكم على خير à la prochaine vidéo. Je vous aime، bye bye.